هالأرض فيها المي بترد الهجر، ومردودها مش لغم ينبوع انفجر. فيها الشتي الفياض ما بيعرف ضجر، وخيراتها بالصيف وصلت عالمجر. وشاعر مني الحق عمره ما انهجر، ما جيت زيح الخط عن حد الغجر. جاي تكرم شاعر مبكي الحجر، وجاي لحتى قول ولساني زجر. في ناس ما عطلت الدنيا خيرها عقد ما بجولان كن عاطي الشجر. مجد الشمس تاريخك المحفور بالمعصرة اللي صيتها معلي. فيك الفينيقي شاف فسحة نور وعمر عليها برج تيصلي، ومرقت عليكي بعد منه دهور وصرتي مع الأيام محتلي. فيك إله الشمس كان يدور يغني الفقير ويطرد القلي. واليوم لو غابت عليكي بدور بعدك عيون السحر بتملي. ولا تفكري يا مزرعة منتور بغيبة إله الشمس بتقلي، مازال يا أرض الملان نهور فيكي إله الشعر بتجلي. يا أبو طليع بليلك المسحور جمع الثقافي فيك متحلي. كتابك فناجين ونجم عسطور، والصبح قهوي والقمر دلي. عم يشرب الشيخ بصباح النور تيروح يقرا الفرض ويصلي. عم تفتحوا نسمة شذا وعطور تتشم فيو ريحة الفلي. عم بقشع قبالي بحلم مسرور، وجه الأصالي صفحته مغلي. بكير فقت الصبح يا جمهور، ومرتي العزيزي وعيت تقلي. شباك سارح مثل شي عصفور عم ينقل من السهل عدلي. قلت لها يا زوجتي معذور، حامل بإيدي كتاب مجد الشمس وطالع عبرج الشمس تصلي. بكير فقت الصبح يا جمهور، ومرتي العزيزي صحيت تقلي. شباك سارح مثل شي عصفور عم ينقل من السهل للتلي. قلت لها يا زوجتي معذور، حامل بإيدي كتاب مجد الشمس وطالع عبرج الشمس تصلي. يا أبو طليع تكسروا الأقلام وبعدوا الورق مشفوح عريك. قلوا الوفايا وهاجروا الأعلام، وبعدوا الوفا ما رحل من حيك. ضلك تطلع بس لقدام ولا تشن، لو تقشع حدا مشيك ببدلات لبسها الكذب أوهام بإيد العرايا عم بتتحيك. عم شوفك قبالي بفلا الأيام، ثوب الصراحة مفصل بزيك. وبن جرعة الكلمة برأي العام ما في جريء بمنبر وزيك. وبالارتجال وبدعة الإلهام عم تشرق الأفلاك من ضيك. وتا يخلص الواقع من الأحلام اسمع شو جاي يخبرك خيك. عم حس رجعني الأصل للشام، كل ما بحفلات الزجل عم شوف قاعد على راس الطاولة بيك. خي وليد، خي وليد برحلة الجيلين عنقودك معتق خمر عزك. خي وليد برحلة الجيلين عنقودك معتق خمر عزك. ومن قبل ما يدلوا العطش عالعين عم يطلع العطشان تيمزك. وانتو انا قطبين مش ضدين، اللي بعزني بالشعر بعزك. وقديش صايبنا الجهل بالعين، للحسد قدر يصيبني مرة وللعنصرية قدر تتهزك. مبروك الكتاب واسرع تحقيق. الشكر والتحية للجميع طبعا، والإبداع الرائع بطل في حكي، بطل في كلام ينقال أبدا شيء.